السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كدير الأحبة ديالي؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي بخير مزيان؟ وإن شاء الله اليوم غنديرو درس جديد، الصرف والتحويل. وقبل ما نبدا ما تنساوش لايك، واللي باقي ما دارش ابوني يدير ابوني. اليوم ان شاء الله غنديرو الصرف والتحويل. علاش؟ حيت لقيت شي دراري باقي ما تعرفوش اشنا هو المفرد، وباقي ما تعرفوش اشنا هو المثنى، وباقي ما تعرفوش اشنا هو الجمع، وحتى المذكر المؤنث. باقيين شي وليدات صغار اللي كاين هذا تنهضر على المستوى الثاني والثالث، ابتدائي الثاني ابتدائي الثالث. الناس اللي في الثاني وفي الثالث باقي ما تيعرفوش، باقي ما تيفرقوش ما بين المذكر المؤنث. شنو المذكر ما تعرفوش، وشنو المؤنث ما تعرفوش. دابا غنقول لكم المفرد هي واحد، مفرد هي واحد، شخص واحد، مثنى هي جوج، اثنان جوج، وجمع ما فوق ثلاثة، من ثلاثة الفوق، 3 4 10 20 30 من فوق ثلاثة. إذا مفرد هي واحد، مثنى هي جوج، والجمع ما فوق ثلاثة. إذا والمذكر غنشوف المذكر هي مثلا رجل، المذكر هي بحال نقولوا اسم كيكون مذكر رجل، والمؤنث انثى، الانثى. اذا المذكر ماشي في الانسان، مذكر تنقولوها حتى في الاشياء الجامده، اشياء جامده بحال دابا القلم، كرسي، شي حاجات تنستعملوها. الجامده هي الحوايج اللي ما تتحركش، والحيوانات والفواكه والطبيعه حتى هي فيها المذكر وفيها المؤنث. المذكر قلنا هي مثلا بحال دابا رجل، والمؤنث هي مثلا هي المراه اللي تتاخذ انثى. اذا حنا غنبداو على بركه الله. مثلا هنا مذكر غناخذوا مدرس، مفرد مذكر، مدرس هو رجل، مدرس مذكر. شنو هو المدرس؟ المدرس هو المعلم، المدرس هو الاستاذ او المعلم. مدرس واحد تنقول ليه مدرس. الا بغينا نقولوا مثنى، المثنى هي جوج ديال المدرسين. اش تنقولوا مدرسان، مدرسان. اش تنزيدوا في مدرسان؟ تنزيدوا فيها الف ونون، الف ونون. هاد تنزيدوا الالف وتنزيدوا هاد النون. مدرسان باش تعرفوا راه ان عندنا جوج. دائما تنديروا داك حرف السين بحال دابا الحرف الاخر تنزيدوا ليه الف وتنزيدوا هاد النون. الجمع ديال مدرسون هي مدرسون. بزاف ديال المدرسين، 3 4 5 6 10 20، بزاف ديال المدرسين. مدرسون تنقولها هكا، هذا الجمع. مدرس واحد، مدرسان هي جوج، مدرسون هي جمع ديال مدرس واحد. نمشيو نديرو هذا مدرس هو الاستاذ قلنا، اذا فيه نفس ياك. اذا غنمشيو للاشياء الجامده، غناخذوا قلم راه كاع تنعرفوا اشنو هو القلم. قلم شحال عندنا؟ واحد، قلم واحد، تنقول قلم واحد. ملي تنبغيو نقولوا المثنى ديال قلم اش نديرو؟ عاودوا معايا، ني. اشنو درنا؟ الحرف الاخير ديال الميم اشنو زدنا عليه؟ زدنا عليه الف ونون. غنسندلكم هكا باش يبان لكم اشنو زدنا واشنو اللي نقصنا. الحرف الاخير هي من، وزدناها خلينا هنا ودرنا عليها الف ونون. قلمان، جوج اقلام. الا بغينا نديرو بزاف الاقلام اش نديرو؟ تنديرو اقلام.
أ ق لا من. بزاف ديال القلمات. نزيدكم واحد اخر. غنمشيو كرسي. كرسي. كرسي هو الكرسي. كرسي. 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 كرسي هو جماد مفرد مذكر. مدرس مذكر، قلم مذكر، كرسي مذكر رجل زعما، ومفرد هذه مفرد، مدرس مفرد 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 واحد. غنجيو هاد الكرسي غنديرو ليه كاينين جوج ديال الكراسه. اش غنديرو؟ كرسيان. كرسي يا ني. باش نزدنا عليها حتى هي زدنا الكرسيون. ها هو شتي ودرناه هكا. ها هو زدنا ليه حتى هو كرسيان. هنا نقصو هكا باش نفهمو. كرسيان. تنخدم لكم بجوج الانواع المغايره باش تفهموا هذا. اذا كرسي مفرد واحد، كرسيان هي جوج ديال الكراسه. الا بغينا جمع بزاف ديال الكراسه اش غنقولوا؟ كراسي. كراسي. وحنا غاديين حنا غنمشيو للمؤنث. المؤنث حنا غنبداو بمدرس. مدرس. هادي حنا المؤنث ديال مدرس شنو هي؟ مدرس استاذ وراجل معلم. وبغينا نقول للاستاذه اش نقولوا لها؟ غنقولوا لها مدرسه. مدرسة. اش زدنا ليها؟ زدنا ليها تاء. هذا هو الفرق ما بين مذكر ومؤنث. الفرق ما بين المذكر والمؤنث هي المؤنث كتكون عندها تاء مربوطه، والمذكر ما تكون عنده لا تاء لا والو. هذا هو الفرق اللي بيناتهم. اذا مدرسة شنقولها؟ بغينا نقولوا لها في المثنى مدرسة وحده، وفي المثنى مدرستان. تسمحوا لي باش باينه هكا نديرو مدرستان. هاد التاء المربوطه، اش درنا ليها؟ بسطناها. شتي بسطناها ولات عندنا مدرستان. اش زدنا؟ درنا ليها حتى هي. ها شوف الفرق. مدرستان. شتي؟ وملا بغينا نجمعوها مدرسة تنقولوا مدرسات. مدرسات. تتولي عندنا هاد التاء، تنزيدو هذيك الف وتاء. مدرسات. بحال دابا ثاني طفلة. شنو عندها؟ عندها تاء مربوطه في الاخير. بغينا نديرو لها مثنى، جوج ديال البنيتات، جوج طفلات. اش نقولوا؟ طفلتان. زدنا لها حتى هي. درنا لها تاء مربوطه بسطناها وجدنا لها طفلتان. الا بغينا الجمع ديالها شنو هي الجمع ديالها؟ هي طفلات. بزاف ديال البنات. طفلاتن. غنزيدكم شي كلمه اخرى باش تفهموا مزيان. نقولوا بنت. غنديروا بنت وحده.
الا كانوا عندنا جوج بنات شنقولوا؟ بنتان. تاني، جوج بنات. شنو هي درنا ليها؟ هي نفس هذا تاء، خليناها نيت مبسوطه وزدنا لها الف والنون. لا بغينا عندنا بزاف ديال البنات شغنديروا؟ بنات. تنتمنى انكم فهمتوا الدرس مزيان وعرفتوا الفرق ما بين المذكر والمؤنث وما بين المفرد والمثنى والجمع. المفرد هي واحد، والمثنى هي جوج، والجمع هي ما فوق 3 بزاف. والمذكر تنهضروا على الرجل، والمؤنث بالنسبه هي البنت. وتنتمنى انكم تكونوا فهمتوا الدرس ان شاء الله. موعدنا الدرس الجاي ان شاء الله مره اخرى. وما تنساوش لايك، واللي باقي ما داش ابوني يدير ابوني. وشكرا.